السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله جميعا. النبي محمد صلى الله عليه وسلم ومن معه من المهاجرين والأنصار أرادوا الخروج ليغيروا على عير قريش، فلما علمت قريش بذلك خرجوا بجيش كبير أكثر من المسلمين عددا وأكثر سلاحا وعتادا. فأراد النبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يشاور أصحابه، حيث أنه لم يتفق مع الأنصار على الحرب والقتال خارج المدينة. فتكلم أبو بكر وعمر وهو ينتظر أحد من الأنصار، فقام أحد أسيادهم، هذا النور الصحابي اللي حنتكلم عنه في هذه الحلقة، سعد بن عبادة، وقال: كأنك تعنينا يا رسول الله. ثم قال: والله لو أمرتنا أن نخوض البحر لخضناه معك، ولو أمرتنا أن نضرب أكبادها ونمشي معك أي مكان لأتينا معك يا رسول الله. مستعد يبذل الغالي والنفيس، مستعد يرمي نفسه في البحر نصرة لله سبحانه وتعالى ونصرة للنبي محمد صلى الله عليه وسلم. لذلك انتصروا في تلك الغزوة بمثل سعد بن عبادة، مثل هذا الثبات لله سبحانه وتعالى، الثبات مع النبي محمد صلى الله عليه وسلم. حتى النبي محمد صلى الله عليه وسلم في نهاية المعركة قال: من أسر رجلا فله سلبه. فقال سعد: يا رسول الله كنا معك نحميك نخاف عليك. فكان ممن يحمون النبي محمد صلى الله عليه وسلم. ما أعظم هذا الفضل، هو سعد بن عبادة الخزرجي بن ساعدة، كان من الذين أسلموا قديما قبل بيعة العقبة الثانية، ومباشرة شارك في بيعة العقبة الثانية، وكان أحد النقباء في تلك البيعة التي فيها أنهم ينصروا النبي محمد صلى الله عليه وسلم وأنهم يؤوه. وبعدها أتى النبي محمد صلى الله عليه وسلم إلى المدينة وهاجر إليها. من مواقفه مع النبي محمد صلى الله عليه وسلم أن النبي محمد صلى الله عليه وسلم أتى إليه في بيته يزوره، فقال: السلام عليكم ورحمة الله. فقام سعد بالرد على النبي محمد صلى الله عليه وسلم خفية بصوت منخفض لم يسمعه النبي محمد صلى الله عليه وسلم. فاستغرب ابنه قيس وقال: لماذا لا ترد عليه وتسمعه؟ فقال: إني أريد من النبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يكثر الصلاة والسلام عليه، يبغى دعاء النبي محمد صلى الله عليه وسلم. فأعاد النبي محمد صلى الله عليه وسلم: السلام عليكم ورحمة الله، فرد أيضا ردا خفيفا. فقال النبي محمد صلى الله عليه وسلم المرة الثالثة: السلام عليكم ورحمة الله، فرد ردا خفيفا. شوف كيف كان يريدون الدعاء، يريدون الرحمة، يريدون النبي محمد صلى الله عليه وسلم يسلم عليهم، مستمتع بهذا الشيء. فذهب النبي محمد صلى الله عليه وسلم فخرج مباشرة وناداه وقال له: يا رسول الله إني والله قد سمعتك وكنت أرد عليك ردا خفيفا، ولكني أريدك أن تصلي وتسلم عليه. فاستقبله في بيته وأكرمه وضيفه، وقال النبي محمد صلى الله عليه وسلم: اللهم اجعل صلواتك ورحمتك على آل سعد بن عبادة. يا الله، يريدون الخير، يريدون الحسنات، يلتبسونها في كل مكان. النبي محمد صلى الله عليه وسلم في أول غزوة غزاها بنفسه، غزوة الأبواء، خرج من المدينة واستخلف من في المدينة؟ استخلف سعد بن عبادة. النبي محمد صلى الله عليه وسلم كان يشارك في غزوات، وكان سعد بن عبادة معه أيضا. غزوة المريسيع كان سعد بن عبادة حامل لواء الأنصار. الخندق كان سعد بن عبادة حامل لواء الأنصار، حتى أنه كان يحمل اللواء في فتح مكة، وسنتكلم عن هذا بعد قليل. لكن له موقف جميل في الخندق. في الخندق النبي محمد صلى الله عليه وسلم كان يريد أن يعطي ثلث ثمار المدينة لغطفان حتى يتركوا الأحزاب ويتركوا شرهم ويغادروا ولا يلمسوا المسلمين ولا المدينة، لكنهم أصروا على نصف تمر المدينة بدل الثلث. فحينها استشار النبي محمد صلى الله عليه وسلم سعد بن عبادة وسعد بن معاذ، فقالوا: يا رسول الله أو أمرت بذلك؟ فإن أمرت فافعل وامضي. شوفوا طاعتهم لله ولرسوله، يعني طالما أمر من الله لن نعارض مهما كان، حتى لو كان نصف تمر المدينة لن نعارض أبدا. ولكن يا رسول الله إن لم تؤمر بهذا الشيء فليس لنا لهم إلا السيف. فقال لهم: أما إني والله لم أؤمر بشيء، ولو أني أمرت لما استشرتكم.
ولكن أريد منكم الرأي. فقالوا يا رسول الله لم يكونوا يطمعون في ذلك أيام الجاهلية، فكيف بعد أن أعزنا الله بك وهدانا؟ فوالله لا نملك لهم إلا السيف. فسر النبي محمد صلى الله عليه وسلم بذلك. النبي محمد صلى الله عليه وسلم يريد أن يخرج هذا الكلام منهم، لأنه لا يريد أن يحملهم فوق طاقتهم. فلما علم ثباتهم واستعدادهم للتضحية بكل شيء في سبيل هذا الدين سر بذلك، وقال لغطفان ومن معهم قال اخرجوا واذهبوا فليس بيننا وبينكم إلا السيف، ورفع صوته بذلك، رفع صوته متفاخرا بذلك صلوات ربي وسلامه عليه. هذا سعد بن عبادة الذي كان يثبت مع النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وله قصص جميلة مع النبي محمد صلى الله عليه وسلم. نكمل مع هذه القصص بعد قليل. شارك سعد بن عبادة في فتح مكة، وكان حامل اللواء، فمر بأبي سفيان وقال اليوم يوم الملحمة، اليوم أذل الله قريشا، اليوم تستحل المحرمة. فذهب أبو سفيان إلى النبي محمد صلى الله عليه وسلم وقال له يا رسول الله أأمرت بقتل أهلك؟ فإني مررت بسعد بن عبادة وقد قال كذا وكذا، أنشدك الله في أهلك وفي قومك، فأنت أبر وأصدق الناس. فقال النبي محمد صلى الله عليه وسلم اليوم يوم المرحمة، اليوم أعز الله قريشا. هذا النبي الرحيم الذي أرسل رحمة للعالمين يستطيع أنها الآن ينتقم منهم، لكنه لا يريد إلا مرضاة الله، لا يريد إلا أنهم يدخلوا في الإسلام، هذا هدفه لا أكثر ولا أقل، أن يرجع الناس لهذا الدين العظيم. فخافوا من سعد أن يقوم ببعض الصولات على قريش، فأراد النبي محمد صلى الله عليه وسلم أن ينزع الراية منه أو اللواء منه، فأرسل بأن ينزع اللواء منه، وقيل أنه لابنه يعطي اللواء لابنه قيس، وقيل يعطي اللواء لعلي، وقيل يعطي اللواء للزبير. فأتى رسول النبي محمد صلى الله عليه وسلم إليه وأخبره، فقال أريد علامة من النبي محمد صلى الله عليه وسلم حتى أتأكد. فأرسل النبي محمد صلى الله عليه وسلم عمامته، فمجرد أن رآها أعطى اللواء مباشرة، ما تأخر حتى ثانية واحدة. هو لم يحمل اللواء ولم يشارك إلا لإرضاء الله ونصرة نبيه. فإذا كانت طاعة الله وطاعة النبي محمد صلى الله عليه وسلم في أنه ينزع اللواء، ينزع اللواء، لا يشعر في نفسه حرج. لم يأتي لنفسه، لم يأتي ليتخذ موقفا لنفسه ولا مكانا، لا، الواحد يخدم الدين ويبتعد عن الأهواء. هكذا كانوا يطيعون النبي محمد صلى الله عليه وسلم حتى لو على أنفسهم. سعد كان معروف عنه أنه شديد الغيرة. هذه رسالة لكل من لديه أهل، أن الشخص السوي تكون له غيرة، يغار على أهله. فسعد قال كما جاء في صحيح مسلم أني لو رأيت رجلا مع امرأتي لضربت عنقه بالسيف غير مصفح عنه. فقال النبي محمد صلى الله عليه وسلم يريد أن يعلم أصحابه عظم أمر الفواحش واستنكاره منها، فقال أتعجبون من غيرة سعد؟ والله لا أنا أغير منه، والله أغير مني، ومن أجل غيرة الله حرم الله الفواحش ما ظهر منها وما بطن. الزنا ومقدماته ليش حرام؟ من أجل غيرة الله سبحانه وتعالى. الله يغار. قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم لا يوجد شخص أغير من الله، ولا يوجد شخص أحب إليه العذر من الله. من أجل ذلك بعث الله المرسلين مبشرين ومنذرين. فلنبتعد عن الفواحش، لنبتعد عن الحرام، فالله يغار ونبيه صلى الله عليه وسلم يغار. سعد كان له مواقف جميلة يصبر فيها النبي محمد صلى الله عليه وسلم. منها النبي محمد صلى الله عليه وسلم كان راكب على حمار، ومر بمجلس فيه عبد الله بن أبي بن سلول وبعض المشركين وبعض اليهود وبعض المسلمين منهم عبد الله بن رواحة. فلما مر بهم عبد الله بن أبي وضع الرداء على أنفه فقال غبرتنا، لأنه جاء غبار، قال غبرتنا يا محمد. ثم جاء النبي محمد صلى الله عليه وسلم ودعاهم إلى الإسلام وتلا القرآن، فقال ما أحسن كلامك. عبد الله بن أبي سلول قال ما أحسن كلامك لو كنت صادقا، فاركب راحلتك ومن أتاك فحدث، يعني روح، واللي يبغى يسمع كلامك حيجيك.
فقال عبد الله بن رواحة: لا يا رسول الله، اخشنا في مجالسنا فنحب أن نسمع الذكر منك. فكادوا أن يقتتلوا، فهداهم النبي محمد صلى الله عليه وسلم ثم ذهب. وكان في قلبه شيء، أراد أن يفضفض، أن يشكي هذا لأحد، فأتى لمين؟ أتى لسعد بن عبادة، فصبره سعد بن عبادة، قال له: اصفح عنه واعف عنه يا رسول الله، فقبل أن تأتي كادوا أن يجعلوه ملكا وأميرا على المدينة، فبعثك الله بالحق، فلذلك هو يفعل هذا. فعفى عنه النبي محمد صلى الله عليه وسلم. كان سعد جوادا كريما، كان يعشي في الليلة الواحدة 80 من أهل الصفة. كان جده دليم يرسل مناديا يقول: من أراد اللحم والشحم فليأتي داري. عندما توفي ابنه عبادة اللي هو أبو سعد كان يفعل نفس الشيء، سعد أيضا كان يفعل نفس الشيء، وكان ابنه قيس أيضا يفعل نفس الشيء. أخذوا هذه العادة واستمروا عليها. كان بارا بأمه، عندما توفيت أمه قال: يا رسول الله إن عليها نذر، فقال النبي محمد صلى الله عليه وسلم: اقضه عنها. أيضا قال: يا رسول الله أمي ماتت كيف أنفعها؟ قال: تصدق عنها. فقال: يا رسول الله هذا الحائط الذي لي صدقة لأمي. شوف اللي عنده حبيب وتوفي عنه هذا الحبيب، إن كان بالفعل يحبه حيتصدق عنه، فأفضل شيء تقدمه أنك تتصدق لمن توفي. توفي سعد في سنة 15 من الهجرة في عهد عمر بن الخطاب، وجدوه ميتا وقد اخضر جسمه، وسمعوا مناديا يقول: قتلنا سعد سيد الخزرج، رميناه بسهم فلم يخطئ فؤاده، فقالوا أن الجن قد قتلته. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجمعنا مع سعد وجميع الصحابة. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.